مرحبا. عدة أسئلة بدأت تنطرح بعد التفوق الكبير يلي شهدته دول شرق آسيا، وأهم هي الأسئلة هو: هل ستتفوق الصين على الولايات المتحدة الأمريكية؟ وهل ستندلع حرب بينهما؟ لمعرفة هاي التفاصيل حنكمل مراجعتنا لكتاب العالم 2030 للدكتور إبراهيم فؤاد عباس، حلقة جديدة. يذكر الكاتب أن موهام مالك الباحث في مركز آسيا والباسفيك منذ عام 2001 شارك بدراسة بعنوان الصين في مواجهة العالم، شرح فيها أن التحدي الصيني للقوى الليبرالية بيختلف عن منافسين سابقين مثل اليابان والاتحاد السوفيتي، لأنه بيعتبر أن الصين هي قوة عظمى متعددة الأبعاد من الناحية العلمية والعسكرية والتكنولوجية والثقافية، وقوة بمثل هذه المواصفات يصعب أن تتلاشى بسهولة. وستتصرف الصين وهي تنتقل عبر هذه المرحلة الجديدة كما تصرفت غيرها من القوى العظمى عبر التاريخ، حيث ستسعى الصين لإقامة مناطق نفوذ وإنشاء شبكة من الحلفاء والأصدقاء لإنشاء قوى موازية موالية لبكين، حيث يضمن لها هذا الوصول إلى الموارد الطبيعية والأسواق والقواعد العسكرية، وتأسيس نظام إقليمي يخدم المصالح الصينية ويقوض مصالح الخصوم. وبيعرض الكاتب مقال للبروفيسور لينغ سين زيانغ بيتحدث فيه عن أنه بالرغم من احتمال أن يتعدى الناتج القومي الصيني مثيله الأمريكي خلال أقل من 20 عاما، وعلى الرغم من تراجع التفوق الأمريكي وقدرة الصين على تكوين نظام شيوعي متماسك وغير ذلك من العوامل، ولكن الصين بالحقيقة تواجه عقبات ومشاكل عديدة، منها مشاعر الغضب وعدم الارتياح التي يكنها الشعب الصيني للنظام الصيني نفسه. ويمكن القول بمنطق كونفوشيوس السياسي بأن عدم تمكن النظام الصيني بأن يحكم بالفضيلة سيهدد بقائه في الحكم، وأن مستقبل الصين بالحقيقة سيتحدد من خلال عوامل داخلية تماما مثل ما كان الحال مع النظام الليبرالي. ويشير الدكتور إبراهيم فؤاد عباس إلى كتاب مهم وهو عندما تحكم الصين العالم للصحفي البريطاني والباحث في المركز الدولي للدراسات الصينية مارتن جاك، الذي يرى أن الصين تمتلك الكثير من المقومات التي تؤهلها لوراثة الإمبراطورية الأمريكية، وذلك بما تمتلكه من تراث ثقافي ضخم، ولأن عدد سكانها يفوق 1,000,000,000 نسمة، وبسبب قدرتها على مقاومة العولمة بمفهومها الغربي، إضافة لأنها تمتلك اقتصاد قوي في شرق آسيا ينافس اقتصاد الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع فإن لهذه الخصوصية التي تمتلكها الصين انعكاسات قوية على باقي دول العالم وبالأخص الولايات المتحدة الأمريكية. وإذا تحدثنا بلغة الأرقام، يرى جاك أنه مع مرور السنين تزداد ديون الغرب فيما تزداد معه مدخرات الشرق، حيث يرى المحللون أنه في عام 2025 سيصل الناتج المحلي للصين لمثيله في الولايات المتحدة الأمريكية، وسيصل الناتج المحلي الصيني إلى ضعف الناتج المحلي الأمريكي في عام 2050 إذ ما استمر نمو الصين بمعدلاته الحالية. فتركيز الصين على الاقتصاد والصناعة مكنها من إحراز هذا التفوق الملفت، حيث تمكنت الصين من أن تغزو العالم كله ببضائعها حتى وصل ذلك إلى الولايات المتحدة نفسها. ولكن جاء هذا نتيجة لخفض الإنفاق العسكري أيضا، فإنفاق الصين العسكري يشكل 8% من الإنفاق العالمي، بينما الإنفاق الأمريكي يشكل 48% والإنفاق الأوروبي يشكل 20%. وأثناء حديثنا عن الصراع الأمريكي الصيني أحببت أن أتحدث عن فرضية فخ ثيوسيديدس، رغم أنها لم تذكر بالكتاب إلا أنها فرضية مهمة لتوضيح ما يحدث عند اصطدام القوى الصاعدة بالقوى المهيمنة. وهذه الفرضية مستلهمة من المؤرخ اليوناني ثيوسيديدس، حيث يرى أن محاولة الدول الصعود نحو القمة وتحقيقها النجاح سيجعلها تشعر بأهميتها وتطلب المزيد من القوة والتأثير والنفوذ، وستصطدم بهذا مع الدول المهيمنة التي ستخاف على نفسها وعلى مركزها وستحاول جاهدة أن تحافظ على النظام القائم. وقد كتب ثيوسيديدس حول الصراع بين أثينا الصاعدة وسبارتا المهيمنة فقال: لقد كان صعود أثينا والخوف الذي غرس في سبارتا هو الذي جعل الحرب أمرا لا مفر منه. ثم قال لجراهام أليسون عام 2015 تحت عنوان فخ ثيوسيديدس: هل تتجه الولايات المتحدة والصين إلى الحرب؟ كتب أنه استنادا إلى المسار الحالي فإن احتمال وقوع الحرب بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية ليس ممكنا فحسب، ولكنه أكثر احتمالا بكثير من أي وقت مضى،
فبالوقت الحالي وبناء على السجل التاريخي فإن الحرب هي الخيار الأقرب. وعرض بالمقال دراسة احتوت على مراجعة للصراع بين القوى الصاعدة والقوى المهيمنة لآخر 500 سنة، ووجد أن 4 حالات من أصل 16 حالة انتهت بلا حرب عسكرية، بينما 12 حالة انتهت بحرب عسكرية. ومثال واضح للاصطدام الذي انتهى بصراع عسكري مسلح هم الحربين العالميتين الأولى والثانية، حيث دخلت بالحرب العالمية الأولى كل من ألمانيا القيصرية والإمبراطورية العثمانية ضد بريطانيا وفرنسا وروسيا، فيما اصطدمت ألمانيا النازية بالدول المهيمنة ذلك الوقت وهم فرنسا وبريطانيا، ثم الاتحاد السوفيتي وأمريكا. ومثال عن الاصطدام الذي انتهى دون حرب عسكرية مسلحة هو الصراع الأمريكي البريطاني والحرب الباردة بين الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي، والذي انتهى دون حرب عسكرية. وبهيك بتكون انتهت الحلقة. استنونا بحلقة جديدة رح نحكي فيها عن قصة النووي الإيراني. وسلام.